السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ان شاء الله النهاردة حبايب قلبي هعمل لكم وصفة البتنجان بجد جميلة جدا. اول ما تعمليها تدعيلي دعوة حلوة من قلبك. اول حاجة جبت البتنجان كده زي ما انتوا شايفين. طبعا احنا ولا هنقليه ولا هنشويه ولا هنعمله محشي بتنجان ولا اي حاجة. انا بجيب البتنجان وبقطعه زي ما انت شايفة كده، بس طبعا اهم حاجة وانت بتقطعيه اللي انت يعني تشقيه بالسكينة كده من الجنب وخلاص. عايزه اقولك الوصفه دي بعد 5 ايام ان شاء الله هتاكلي منها، جميله جدا. وان طبعا احنا في موسم دلوقتي البتنجان، ويعتبر الكيلو ونص ب10 جنيه، فانت استفيدي منه وهاتي في كل حاجه يبقى فيها الموسم بتاعها. هاتي عندك حاجات كتيره. بصوا زي ما انتوا شايفين كده، طبعا غسلته ونضفته. وهجيب بقى المش بتاعنا زي ما انتوا شايفين، اللهم بارك. انا عايزه اقول لكم يا جماعه، انا على طول بحط فيه الطماطم اللي هي الخضراء، وبحط فيه كمان البتنجان. عايزه اقول لك 5 ايام بتاكلي منه بجد بيبقى حلو قوي. بس انا هقول لك بقى طريقه حلوه احنا بنعمله ازاي. طبعا صفيت البتاع. انا عايزه اقول لكم كان عندي هنا شطه كتيره جدا، وما شاء الله ولا انهارت ولا اي حاجه. بص طازه كده زي ما انت شايف. بس انا كمناها عشان هي كانت حراقه، اشيل منها كميه يعني اسيب منها كميه صغيره وهشيل منها الباقي. شايفه بقى البتنجان او شايفه الطماطم عامله ازاي. بجيب البتنجان واقوم جايه حاطاه في قلب العلبه. اهم حاجه بقى خلي بالك من ايه التكات الحلوه دي اللي انت تستفادي منها. عندي هنا معلقتين من المرطة، عايزه اقولك بتخلي البتنجان جميل جدا. ومعلقه سر بقى من اسرار المهنه، معلقه كده من العسل، بتخلوا بجد طعمه جميل ولا هيأثر معاكي في اي حاجه. بشيل بقى كده الطماطم. انا عايزه اقول لكم الطماطم دي يا دوبك بقى لها يومين 2 3 كده في قلب الايه، في قلب المش. دي البتنجان اللي هو المره الاولانيه، لان انا بحب اجيب كل سوق وايه واعمل منه بالطريقه دي. بجد عايزه اقول لكم بيسيبوا كل انواع المخللات كلها، بيحب ياكلوا من المخلل ده لان هو لوحده كده بيفتح النفس. يعني انت لو هتفطري الصبح او انت هتتعشي او هتتغدي تحطيه معاك على الاكل. بجد جميل. كيلو ونص ب10 جنيه في البتنجان. عايزه اقولك هيقعد معاك فتره طويله. شوف انت بتروحي تجيبي المخلل بكام، لكن لما تعملي حاجتك في بيتك ما شاء الله اللهم بارك. طبعا في ناس ان انت ممكن ما تشققوش بالسكينه بس هيغيب معاك، ممكن يقعد شهر ونص كمان على ما تيجي تاكلي منه. لكن انا بحب اللي انا شققه منه كل منه، وان شاء الله يعجبكم.